السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ربي تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. اليوم غادي نحضر معكم les pâtes بالخضره بطريقة اقتصادية وسهلة التحضير بالخضر، كيجيو لذاذين ومعلكين رائعين ما تشبعوش منهم. بقاو معايا حتى الاخر باش تتبعوا المراحل من الاول. بسم الله على بركة الله. عندي هنايا البصله اللي شلطتها اولا تقطعوها طويلة تكون رقيقه. عندي فلفله اللي قطعتها قطع صغيرة على هذا الشكل هذا. انا استعملت غير الفلفله الحمراء، بغيتو ديروا الفلفله الخضراء والصفراء باش تعطيكم هكا الوان زوينة ديروها، بغيتو ديروا غير الفلفله الخضراء ديروها. المهم الفلفله اللي عندكم ديروها، كانوا عندكم كاملين ديروهم كاملين. وعندي الدنجال اللي قطعته قطع صغيرة حتى هو على هذا الشكل هذا، حيدت القشرة. غادي ندير واحد شوية ديال الزيت، غندير واحد شوية ديال البزار، شوية ديال الملحة، واحد شوية ديال التحميره. ولا بغيتو ديروا حتى مطيشه قطعوها قطع صغيرة اولا tomates cerises، انا ما درتهمش، الا بغيتو ديروهم ديروهم. غادي ندير واحد شوية ديال الزعتر اللي حكيته هكا غير في يدي. غندير واحد شوية ديال الثومه بودر، واحد شوية ديال البصله بودر. غنخلط هاد المكونات مزيان مع هاد العطريه والزيت. الا كنتو غادي ديروها في هاد الخضرة هادي في الطاوه اللي كتدخل الفران، ديروا ورق الطبخ وغطيوها بالورق ديال الطبخ باش كطيب. من بعد عاد كتحيدوا ورق الطبخ وتخليوها بحال كتشحر مزيان مزيان في الفران. انا غادي ندير غير هاد الطاوه هادي هي اللي غادي نطيب فيها كلشي، استعملتها غير هي وغادي نغطيها بواحد الطاوه وصافي. صافي هنا بعد ما طابت هاد الخضيره كيف ما كتشوفوا تشحرات مزيان مزيان. غادي نضيف المقارونيه اولا les pâtes اللي سلقتهم على هاد الخضيره هادي. غادي نحاول نخلطها مزيان مع هاد الخضيره. انا غادي ندير كريمة الطبخ، وانتوما الا ما عندكمش كريمة الطبخ ديروا عفوا sauce béchamel، كتحضروها في الدار وكديروها. انا غادي ندير كريمة عندي متواجدة غادي نديرها حتى هي، كتجي زوينة وكتجي معلكه في هاد الوصفة هادي. انا استعملت هاد الكريمة هادي، هي فيها انواع كثيرة، نتوما استعملوا اللي بغيتو اولا البيشاميل كيف ما قلت لكم. بهاد الطريقة هادي راه حتى وليداتكم ياكلوا لكم الخضرة، لانه كيبغيو les pâtes غادي ياكلوا الخضرة بلا ما يحسوا، كتجي لذيذة بهاد الكريمة. ودابا غادي ندير الفرماج اللي حكيته. انا درت الموزاريلا، نتوما الا بغيتو ديروا الفرماج الاحمر اولا نوع الفرماج اللي عندكم ديروه. صافي غادي ندخلها للفران. les pâtes كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو رائعين ديك الخضيره. كما كتشوفوا كيجيو مفرمجين ومعلكين. بغيتو تضيفوا ليهم كفته ولا كروفيت ولا الطون ولا صدر الدجاج اولا la dinde ضيفوه. انا شاركتهم معكم على هذا الشكل هذا، اقتصاديين ودغيا كيتحضروا كيف ما كتشوفوا. مع هادو les pâtes كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو رائعين. غير جربوا هاد الوصفة هادي راه كيجيو لذاذين. وهنا كنكون وصلت لنهاية الفيديو. كنتمنى تكونوا خرجتوا بشي حاجة اللي زوينة من هذا الفيديو هذا، وعجبتكم هذه الطريقة ديال les pâtes، طريقه اقتصادية بالخضر، كيجيو لذاذين، غير جربوهم غادي يعجبوكم ان شاء الله. نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، نكون عند حسن الظن ديالكم. ما تنساونيش بال like والاشتراك وبال partage باش هكا تساعدوني وتحفزوني وتشجعوني نعطي اكثر واكثر. شكرا على الناس اللي كيكتبوا لي تعاليق زوينة ويخليوا لي لايكات، شكرا على الناس اللي زادوا عندي جداد، كنقول لهم مرحبا بكم، مرحبا حتى من الناس القدام اللي ديما مسانديني ومشجعيني. بسلامه عليكم، الى اللقاء. نتمنى الوصفة تعجبكم.